بقيت انا وياه على داك الحال، مرة هو فوقي ومرة انا فوقه. احساس ما كيتوصفش، وهداك الاحساس حيت اول مرة غنعيشو مخلط بالخلعه وبالخوف و en même temps كان زوين. المهم شبعت وحتى انا شبعت، واخا ما كرهش يكون خشاه ولكن لا. بقينا هكاك حتى جبتو وجابو. انا الاولى عاد هو. عجبني الحال بزاف. من بعد نضنا كل واحد لبس حوايجو، جلسنا شوية، عاود كليت شوية حيت كان فيا الجوع الصراحة، داكشي كيجيب الجوع. قلت بلي غادي يتبدل، ولكن هو كان ذكي. علاش كان ذكي؟ حيتاش انا في الاول كنت قلت ليه بلي غير الراجل كينعس مع المراة كيتبدل عليها، فهو ما بينش ليا في ديك اللحظة، بالعكس تعامل معايا زوين. هذاك النهار تعامل معايا زوين والغد ليه كذلك. نهار الثالث في الصباح كيعيط لي، كنحس بصوته مبدل. انا واحد الانسانة اللي كتحس بالحاجة قبل ما كتوقع. داز شوية الوقت وانا نتصل به، هضر معايا في شكل ما نكذبش عليكم قلبي كان غيسكت. حسيت بالخنقه وقلت علاش ما ظنيتش فيه باللي غادي يتفارق معايا.